تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا. كوكو حبوباتي، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، ينعاد عليكم بالصحة والخير والهنا لجميع الأمة الجزائرية العربية والإسلامية. نقول لكم كل عام وانتم بخير، وإن شاء الله هذا العام اللي في قلبه أي حاجة ربي يحققها له. إذا كما كتشوفوا حبوباتي، هذه هي البيجامة تاعي تاع العيد. إذا ضربت دويشة خفيفة ظريفة ولبست بيجامتي واستنيت الحباب والأصحاب وخوتي يجوا يغافرونا. إذا هذه هي بيجامتي تاع العيد. اذا حبوباتي، ها هو الكاطو اللي درته انا في العيد. شوفوا جبت لكم كاع حبه حبه، درت 8 انواع ولا 9. المهم الكاطو هذا تاع العيد. اذا هذا الكاطو اللي شاركته معاكم تاع القصبة والجنجلانيه اللي شاركتها معاكم. اذا هذا المقروط تاني درته لكم في القناة تاعي، ودرت المشوك، ودرت البنيون، ودرت القنيدلات عمرتهم، هما القنيدلات عمرتهم بالكابريز والكوكاو، ودرت boule de neige، ودرت هذا تاع النسكافي، ودرت هذا تاع سنيكرز درته بالقرقاع، والمقروط طبعا شاركته معاكم في القناة. اذا هذا هو الكاطو تاعي تاع العيد لهذا الموسم. اذا ان شاء الله تكونوا جربتوا الكاطو اللي درته معاكم تاع القصبة والجنجلانيه. الجنجلانيه خرجت لي روعه روعه روعه، ما نقولكمش، même القصبة خرجت لي شابه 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 بزاف. اذا قلت قبل ما نخرج، قبل ما نروح نغافر، نجي نشارك معاكم الكاطو اللي درته تاع العيد، قبل ما نوريكم شا غادي نلبس وشا شريت صوالح تاع العيد بعد ما شفتوا البيجامه اللي شريتها. وغادي مع 3 هكا ولا 4 تاع الحشيه غادي نروح نغافر الحباب والاصحاب واللي يبغوني. اذا غادي نشارك معاكم شا هو القش اللي شريته للعيد وبه نروح نغافر احبابي. اذا حبوباتي كما كتشوفوا هذا هو قشي تاع العيد، costume كما كتشوفوا، ها هو دوك نحطها لكم تشوفوه. وشريت معاه هذا costume به بسرواله، c'est-à-dire blazer به بسرواله، وهذا ال sabot درت معاهم، شريت معاهم هذا الخمار على حساب ال sabot، وهذا ال sac اذا باش تشوفوا هذا هو ال sac اللي شريته. اذا دوك نوريكم. اذا ها هو التريكو هذا وال sabot. غادي نحدد ال costume، شوفوا. اذا هذا هو قشي تاع العيد لهذا الموسم. اذا بصحتي وصحة كل واحد شرا قش العيد، وان شاء الله هذا العيد يدخل فرحه كاع في قلوب الجزائريين ان شاء الله، وكاع الامة العربية وكاع الامة الاسلامية ان شاء الله باذن الله. اذا هذا هو قش العيد. راني نخوف parce que راني نشوف روحي بلي راني retard. اذا اذا حبوباتي كما كنتوا تشوفوا هذا هو المكياج تاعي، غادي ندير مكياج خفيف خفيف خفيف. اذا écran total تاع Garnier، او عفوا écran total تاع Garnier، عندي بارفان حياتي stick Rexona، وغادي ندير هذا ال rosule تاع Essence، وغادي ندير الكحول تاع Sephora، وغادي عينيا من تحت غادي ندير لهم هذا ال vert، هذا كحل، وغادي ندير هذا baume à lèvres، وندير ساحتي، وندير ال palette، ندير palette من فوق، ندير غير حاجة خفيفة تكون بيج، حاجة خفيفة ما غاديش نكثر، وغادي ندير نواضري طبعا نواضري. اذا ونروح نغافر احبابي. حياتي هي اللي نموت عليها، بارفان تاعي المفضلة وال stick تاعي المفضل، والقش تاع العيد كما وريتها لكم، هذاك هو قشي انا تاع العيد. ونموت عليكم نموت عليكم نموت عليكم، وان شاء الله تكونوا درتوا الكاطو اللي شاركته معكم في القناة، ونموت عليكم، ونتلاقوا في فيديو اخر ان شاء الله. ونقول لكم ما تنسونش تدعموني في هذه القناة، وما تنسوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. ونموت عليكم نموت عليكم نموت عليكم، وينعاد عليكم بالخير والصحة والهنا والعقوبة العام الجاي ان شاء الله. ان شاء الله ما يكون ما احسن ما احسن ما احسن لكاع الحبوباتي اللي نبغيهم واللي يبغوني ولا هم داعميني في قناتي. ونقول لكم نتوما عائلتي تانية، وانتم اللي نبغيهم واللي نموت عليهم. اذا نتلاقوا في فيديو اخر ان شاء الله. Tellement راني نخاف parce que déjà راني en retard، راهم غير يعيطوا عليا ايا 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 ايا، راني نخاف. وان شاء الله كنت خفيفة ظريفة عليكم، ونتلاقوا في فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. الى ذلك الحين نقول لكم نموت عليكم نموت عليكم نموت عليكم، وانتم اللي نبغيهم وانتم حبوباتي، و toujours القلب.